Şandi, şandi. Boलो, बोलो। ये गाड़ी اللهم اغفر لكافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بحق ثواب الفاتحة والإخلاص. وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم نهيته منا فأهل الإسلام. Kız basma, kız basma, basma, nahar zikret. Kız. Bismillahirrahmanirrahim.